السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول في اللون أيت ما ديستما أسموني يضني اللحظة من غي عزان على قناة النون سوس برو. القناة نتو سنت دو غراسي صحان يولي رانا تسن مانيك يولي ران غاصة داسكا حتى تنين هذا ضمن القنوات نسن غير اليوتيوب. الفيديو نغاصة راه داون قسم لغم مانيك سرات تحت التصويرة مزين الفيديو لا مينياتور غراتوي فابور تابعتي غيدا غير داون من غمانيك اختار قال لا مينياتور أيت ما ديستما غنفتو غيلا المواقع اللي فلاس نخدم ياك الحاجه داكتيلي كونت جوجل نغد فيسبوك نغد كرا لي كونت يادنا رزما كوا النافيغاتور نك جوجل غير غير شيرش هاراكيس كانفا الموقع التي تستمت غيلا نقر دار فونتري ستي دار رابطه دي زوار نقر فلاس غيك لي ساوني غير يخسر داكيلي كونت جوجل نغد فيسبوك نغد كرا لي كونت يادني نكتيك شمس لي كونت فينو هدا سكر سودي كونيكتي باش تستنى التوريق ماني كتلقى التوريق تيزوارن غير تسجلت اسمك الطريقه كونت جوجل نغد كونت فيسبوك نغد كرا لي كونت يادني تريد تسنت مانيك سرت عدلت كونت جوجل عد في الاي اللي راك ديبان وفي الفيديو كشم مثلا سل كونت جوجل راه غير الكونت عدي سويفون استبع مود باس تتدغ في سويفون لما قار غتوريق ديالنا عندك شنو كي سل كونتينيو جوجل راه سو كونيكتي سو كونيكتي افيك جوجل عاد داك ستير لي كومبليس هذاك شنو دار غير الحرف زوارن غير اسم الكونت اللي استكشمت يعني تسجلت على الموقع غير غنفتحو ستوري ثانيه دني اللي غير نخدم لها مينياتور كليكي كري ان ديزاين غير ياك دوين مينياتور يوتيوب غيكا خلي شوف لا ترى الحروف اللي زوارن غير مينياتور اي مثلا راه داك الدقطولي انت تاكل لي زوارن كليكي في اللاس ود من البرنامج اللي غادا غنخدم لها مينياتور غيك هدايا البرنامج هذا يتما يلقى غراتوي يخسر داون زاد غير الفكرايا قيس لا فيرسيون اللي كان بايونت يخزر تا كما تخدمت صواد اللي كان برو هاتي فولكي راه دا كيف افوسيادني اللي سرات تخدمت راه داك فورميتال تريتا تعدلت مثلا اللوغو يكان ترونسبارون وري لا فيرسيون غراتوي يلي ندغيس لي زوبسيون يادني فولكينين نكني راه نخدم صغير لي كيس يكان غراتوي نوري ستودنت زوان غنخدم لا مينياتور سنات الحوايج اصلا نخدم لا مينياتور لا غير بلون دي تيرا ستيل نقرا خدي الموديل ناتريت اسي خدا مثلا كليكي في اللاس كساس تيرايا يختري تاتارات في الموديل يلون نكيو هذا راه في غادي يلون هادو اللي خصو غادي مملين وغادا فرادارا غير هذا الدوير تكست يعني تيرا هدا خص تيرا اللي يضمين نكور داري الكلافي قيستا رابطو على البيسينو عاد تسفوق الكلافي فيزيوال عاد تسيليكسيوني غير هاد التيرات كلو راه غير نارا دارا عاد كمل غيرها وري غدا حسيتون باش تحيد الكلافي الفيزيوال وري غير اللي وري غير هاد تسيليكسيوني تيرايا باش تسيمغور غاشوط مزي الجر ديالنا الجنابه زنبغيكا هاو خديت 60 اليوم باغي تيستو زنبغيكا وري يمكن مثلا هذا استبدلت تيرا لان غادي قال غاتوي غادي قال لافونتاج البرنامج اللي كان برو غنحاول نكون هذا سنفيميك السباق هذا سنفيميك الالوان يتيرايا هذا سباق الالوان
كليكي في اللاسليكا تفتاس اللون ناتريت زرم الدنيا ني مالسكار ماني كتقال الوان تيرانس جر هنا ليك الزغي او تيستو الزونت سنقر داغينيك انظر ماني كراتك الالوان ممكن تنتبدل كود ناتريت زرات كوني الالوان اللي تران تستيم داغ الالوان اللي يوني تباين بزاف على اليوتيوب غير درنا الخلفيات قاتهم ليت تريد تثبت الخلفيه ماشي مشكل على حساب غير اللي تريد كي نكي غير كليسا الاول هذا هو نفغ مثال كوني دا قصتي يد الخلفيه اللي تريد بالنوع نتاع اللي تريد عنداش كغير صغير استغل الخلفيه اللي راه على حساب اللون اللي تريد مثلا كليكي في اللاسليكا ناقص ترانسبارونس باش هادو تاتي الصباغ ديالها مزيان غنتيليشارجي لا مينياتور اشوفو غير توجد نغليسو في لا هاد في تيليشارجي تجد الفورما غير كلي هاد في تيليشارجي كوبي خطا لادريس هادي خطيت حطيت بارطاجي كروم دا كلك نفتو غير دازت النظام لازم دا الدوسي جرب تلاحظ الفيرو تقنت خطا غير دوي خطا كليكي في لازم فوا ها لا مينياتور توجد وراستي تزرت غيكا هاك خدي نتسلسل ان شاء الله على اليوتيوب راه داك ديت باين تفولكي ونزل بلاصه نص نقرطيات ايتما ديسما اتمنى غاكون دا يعاون الفيديوهات باش تصايب من لا مينياتور النون سيخفا والنون المقارنه غير اختينا ربي غير الفيديو عندي واش كان غير نراو نتيني غير اللي بدا في الغاون لهنا دراح